وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. سبحان الله سبحان الله. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين. سبحان الله سبحان الله. وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق. الله الله سبحان الله. وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى خزنتها ألم يأتكم رسل. الله الله اللهم زد فزد. سبحان الله. ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. الله الله سبحان الله سبحان الله. حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل. سبحان الله سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا. قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. ما شاء الله ما شاء الله. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. الله الله. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله اللهم زد فزد ما شاء الله سبحان الله جزاك الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى ما شاء الله سبحان الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله الله الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله مولانا